شو معلم؟ شو راح يصير فينا هلا؟ خلاص وليه؟ كله الحق عليك، ولا حرف. أنا؟ ايه أنت رايح عم تحكي على صوت عالي كأنه رايحين كزدورة، تضرب شو إنك بغل. لا وظلم. رفعوا ايديكم وليه؟ دغري رفعوا ايديهم. يا عيب الشوم، ولي أنا شو عندي؟ رجال ولا نسوان؟ ولي زلمة واحد بيركعنا على الأرض وبيسحبنا لهون. روق معلم روق، خلينا نشوف شو بدنا نعمل، خلينا نفكر شو بدنا نقول له لرئيس المغفر هلا. أنا ما بخاف لا من رئيس مغفر ولا من حدا. انتو معي، ما تعطلوا هم. كانوا هاجمين على البيت يا سيدي، وطلعت من ورا البيت وسحبت عليهم البارودي. يعني كنت ناطرهم؟ لا لا، بس وقت اللي صارت السرقة صرت عم بحرس البيت بالليل. طيب والبارودي؟ شو بها؟ منين جبتها؟ البارودي لابن عمي ساكن بالجرد فوق، استعرتها منه. عباس افندي هن اللي سرقوني، انا بعرفهم وكل الناس بتعرفهم انه كلابه للباشا. سرقوني كرمال الباشا ياخذ لي ارضي. روح خليني حقق معهم بالاول حتى نشوف شو بده يصير. رجع لي حقي يا عباس افندي، رجع لي حقي وحق مرتي وابني كرمال الله. وحيد، وحيد، بشو كنت شارد؟ اهلا يا عمري. فيي صح؟ اكيد. ليش مين بدي افكر غيرك؟ اشتقت لك. ما في اتاخر، تركت الاولاد عم يلعبوا بالمدرسه وجيت اشوف اذا بعدك نايم، قلت لوعيك. ولو معقول كنت نايم، عندي موعد مع عمي بيمارتي. وحيد بشوفك يا مجنون. شو بدك تحكي ولا بخلي الشباب يشوفوا شغلهم؟ لا بحكي، بحكي سيدنا. هات لشوف شو كنتوا رايحين تعملوا ببيت لطفي؟ ولا شيء سيدنا، سكرنا المحل، خدنا عرقاتنا وطلعنا على الجرد. ايه ايه شربنا وانبسطنا. انبسطنا ولا لا يا شباب؟ انبسطنا انبسطنا سيدنا. شفت سيدنا؟ كمل. خلصنا شرب وسكرنا، جينا بدنا نقوم ما قدرنا نقوم، صار كل واحد يرفع الثاني، ما كانت تزبط معه. اخر شيء زبطت ووقفنا على جرينا. وقفنا على جرينا ولا لا يا شباب؟ وقفنا وقفنا. شفت سيدنا؟ لا خلصني بقى، خلصني بلا لف ودوران. روق سيدنا روق، جايك بالحكي. راجعين من الجرد على السكرة، ضيعنا الطريق، كنا قربنا من بيت لطفي. والله بس هيك؟ ايه يمكن سيدنا العرقات كانوا مضروبين شوي. كانوا مضروبين ولا لا يا شباب؟ مضروبين مضروبين. شفت سيدنا؟ لك ولا انت ويا ويا، اقسم بالله العظيم اذا ما بتعترفوا بكل شيء وبتعترفوا حتى بمصرياته للطفي لخلي اصواتكم توصل على بيروت. واضح؟ واضح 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 سيدنا. انقلعوا من وشي يلا.